ما معنى اختلاف أمتي رحمة؟ هذا الحديث الشريف ما معناه؟ ما مؤداه؟ هنالك من يفسر هذا الحديث الذي روي عند أهل الخلاف وروي عندنا أيضا على السواء على أنه لا بأس أنه هذا يكون شيعيا وهذا يكون مثلا بكريا. لا، غير صحيح. هنا البأس كل البأس. معنى اختلاف أمتي رحمة ليس تعدد الدين، أن هنا أكثر من طريق. اختلاف أمتي رحمة مو يعني نظرية جورج بوش كل الطرق تؤدي إلى الله. لا لا أبدا. اختلاف أمتي رحمة له معنى آخر لا يناقض أن الدين عند الله واحد لا اختلاف فيه. تفسير هذا الحديث الشريف لدى الأئمة الأطهار عليهم الصلاة والسلام، هم أبناء رسول الله وعترته، وهم يعرفون ماذا كان يقصد جدهم رسول الله صلى الله عليه وآله، وهم يعرفون ما الذي اقتطع من الأحاديث، لأنه أهل الخلاف أخذوا بعض أحاديث رسول الله اقتطعوا منها ما يفسرها على وجهها الصحيح. يعني مثلا أخذوا اختلاف أمتي رحمة، ما بعده حذفوه حتى لا يظهر المراد ما هو، ففسر على تفسير آخر. التفسير الصحيح هو هذا، تجدونه في معاني الأخبار لشيخنا الصدوق في المجلد الأول الصفحة 157 عن عبد المؤمن الأنصاري قال: قلت لأبي عبد الله عليه السلام، أي الإمام الصادق: إن قوما يروون عن رسول الله صلى الله عليه وآله قال اختلاف أمتي رحمة، ماذا تقول يا ابن رسول الله يا أبا عبد الله الصادق في هذا الحديث؟ أصحيح هو أم ليس بصحيح؟ فقال: صدقوا. تعجب الراوي عبد المؤمن الأنصاري، فقلت: إن كان اختلافهم رحمة فاجتماعهم عذاب. إذا كان اختلاف هذه الأمة رحمة إذن يكون اجتماعهم عذابا، وكيف ذلك؟ أيعقل أنه حينما تجتمع الأمة على عقيدة واحدة على مذهب واحد يكون ذلك عذابا للأمة، ولما يتفرقوا ويختلفوا يكون ذلك رحمة للأمة؟ إن كان اختلافهم رحمة فاجتماعهم عذاب. فقال: ليس حيث تذهب وذهبوا، ليس حيث تذهب أنت. شوفوا هذا حيث تذهب يعني مذهبك، يعني رؤيتك في هذا الحديث. تفسير تأويل: ليس حيث تذهب وذهبوا، إنما أراد قول الله، يعني إنما رسول الله أراد هذا المفهوم، إنما أراد قول الله عز وجل: فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. هذا الذي كان يريده رسول الله من قوله اختلاف أمتي رحمة. كيف؟ فأمرهم أن ينفروا إلى رسول الله صلى الله عليه وآله فيتعلموا، ثم يرجعوا إلى قومهم فيعلموهم. إنما أراد اختلافهم من البلدان لا اختلافا في دين الله، إنما الدين واحد، إنما الدين واحد. هكذا يقول الإمام الصادق عليه الصلاة والسلام، يقول اختلاف أمتي رحمة يعني اختلافهم من البلدان، فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. هذا الاختلاف من البلدان اختلاف بمعنى الذهاب والمجيء. لما يقال تختلف الملائكة على بيت الله، يعني شنو؟ يعني الملائكة تنزل وتصعد إلى المسجد الحرام، إلى بيت الله. الذهاب والمجيء، الرواح والمجيء.
هذا الاختلاف من البلدان هذا الذي عناه رسول الله صلى الله عليه وسلم، يقول هذا الاختلاف رحمة، لأنهم يأتون يتعلمون ثم يرجعون مرة أخرى ويعلمون أقوامهم وينذروا قومهم ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم. إنما أراد اختلافهم من البلدان لا اختلافا في دين الله، إنما الدين واحد، إنما الدين واحد. إذن الدين عند الله واحد، إنما الدين عند الله الإسلام، مو أنه كل هذه الطرق على دين الإسلام وكلها تؤدي إلى الله، هذا ليس صحيحا. ما اختلفت دعوتان إلا كانت إحداهما ضلالة، يعني لا يمكن أن يقال إن التشيع على حق وكذلك ما يسمى بالتسنن أي البكرية هذه أيضا على حق، لا، هذه دعوة وهذه دعوة وبينهما اختلاف. أمير المؤمنين صلوات الله عليه، اقرأوا في نهج البلاغة ماذا يقول، يقول ما اختلفت دعوتان، أكو اختلاف الآن بين هاتين الدعوتين، ما اختلفت دعوتان إلا كانت إحداهما ضلالة، لابد أن تكون إحداهما ضلالة والأخرى يعني إحداهما على حق. المهم أنه لا يمكن أن تجتمع دعوتان على حق. هذا هو منهج الإسلام، هذا هو منهج رسول الله، هذا هو منهج أمير المؤمنين، هذا هو منهج الحسين صلوات الله عليهم أجمعين. علينا أن ننطلق من هذا المنطلق، من هذا المفهوم، من هذه الرؤية في تعاملنا مع الفرق الأخرى، مع المذاهب الأخرى التي هي في الواقع أديان أخرى. من هذا المنطلق علينا أن ننطلق. أما أنه نأتي ونزعم أنه نحن مع رسالة التوحيد وكلنا على دين واحد، لا، هذا غير صحيح، هذا غير صحيح، هذا مخالف لتعاليم أهل البيت عليهم الصلاة والسلام. صلى الله عليك يا أبا عبد الله.